ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. اليوم جيتكم فيديو جديدة وفيديو الاولى sur ma chaîne، خيرتها تكون produit fini هكا باه كل واحد يعرف est-ce que هذا ال produit مليح موش مليح. انا يعني حن partager معاكم l'expérience تاعي والراي الصريح تاعي فيهم، est-ce que مليح est-ce que موش مليح. انا واحدة من الناس كنت ندخل اليوتيوب نشوف les vidéos تاع les produits finis هكا كي نبغي نروح نشري كاش حاجة شوف est-ce que مليحة est-ce que ماشي مليحة. هي c'est vrai كل وحده وال type de cheveux تاعها، كل وحده وال type de peau تاعها، mais نبغي نعرف هكا ونقول بالك انا نتلاقى بهذا ال produit ونقول بالك مليح، mais هو en fin de compte zéro. Alors نبداو مع la vidéo على بركة الله. نبداو ب cheveux. Premier produit كاين، pardon، كاين هذا le produit Daily Défense à base de kératine. هذا ما شريتوش منا، ما على باليش est-ce que يتباع هنا، شريتو من عند vendeuse في الفيسبوك. نخلي لكم الاسم تاع la page تاعها في صندوق الوصف. Sans sulfate، en plus فيه 946 ml. هذا vraiment شد لي presque 9 mois je crois هكا. En plus هما après l'ouverture دائما نشوفو هنايا دايرينو 12 mois، عام. انا شد لي 9 mois je crois ولا 7 mois ولا. Vraiment هايل ويخلي واحد l'odeur في الشعر هايلة ويخليك les cheveux تاوعك souples و bien hydratés. هذا est-ce que نعاود نشريه؟ نعاود نشريه و commandé تو عليها ومازال ما جابتوليش، و la prochaine fois ان شاء الله نتقاسم معكم mes achats. عندي هذا le produit vraiment هايل. وشريت من عندها تاني هذو les deux produits Coconut Care. هذه c'est une gamme، شريت من عندها الشامبوان هذا وال conditionneur، وشريت معاها crème pour les mains، شريت من عندها crème pour le corps، شريت من عندها والله ماني عاقلة، المهم شريت من عندها toute une gamme. هذا vraiment هايل ويريح noix de coco، en plus sans parabènes. وهذا shampoing soin quotidien pour les cheveux secs et abîmés. هذا le shampoing، هذا le conditionneur، مازال لي فيهم حق غسله غسله، vraiment هايلين. Est-ce que نعاود نشريهم هنا؟ ما على باليش est-ce que كاين، mais نعاود ن commander هم عليها ان شاء الله ما عند هذيك la vendeuse تاع الفيسبوك. نخلي لكم اسم la page تاعها sur فيسبوك في صندوق الوصف عفوا. كاين هذا le shampoing هذا Klorane، هذا كامل نعرفو extrait végétal. هذا بحال soi-disant shampoing éclaircissant. عندك les cheveux تاعك la base des blonds ولا cheveux colorés، هذا un big flop. هذا كي نديرو في شعري، شعري يتشبك يتشبك، même pas ما نقدرش نمشطو. راك تشوفوني كملتو، mais vraiment والله ما كملتو على mes cheveux، كملتو على les pinceaux. Est-ce que نعاود نشريه؟ والله ما نعاود نشريه، و même si يعطوني باطل ما نعاودش نسيي في شعري parce que vraiment zéro zéro pour moi، big flop. نبقاو في les cheveux. كاين هذا تاع Oriflame، هذا Smooth and Sleek. هذا دايرينو كاتبين هنايا، كاتبين ينعم ويهدئ مظهر الشعر متطاير، يدوم ل24 ساعة، لا يقلل وزن الشعر، يوضع على الشعر المبلل قبل استخدام أدوات التصفيف الساخنة. دايرينو soi-disant protecteur de chaleur، mais base de هذا à la kératine. بحال اي حاجة نشتو يكتبوا فيها à la kératine. هذا شريتو 55,000 ولا 56,000 ولا 57,000 من le site DZ Beau. هذا نعاود نشريه؟ Jamais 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 نعاود نشريه، parce que كاع دوك الصوالح اللي مكتوبين فيه مكاش منهم. هذا ثاني c'est un big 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 flop. نبقاو في les cheveux toujours. كاين هذا ال conditionneur تاع، pardon راه موسخ شوية، هذا ال conditionneur تاع، non c'est après-shampoing تاع، pardon، تاع Yves Rocher. هذا كامل نعرفوه، هذا مخدوم بالشوفان d'avoine، extrait d'avoine. Est-ce que نعاود نشريه؟ ما نعاودش نشريه parce que ما فيهش ريحه شابه. انا نبغي كي ندير شامبوان ولا après-shampoing، conditionneur، masque، نبغي نشم في شعري هذيك الريحة الشابة. هذا ما فيهش هذيك الريحة الشابة، mais normal ماهوش حاجة كبيرة. حنا نعرفوا شوية بلي les produits Yves Rocher عندنا شوية غاليين. نعاود نشريه؟ Non، ما نعاودش نشريه، je préfère je teste d'autres produits. ودروك نجو l'huile de coco، le fameux huile de coco، كاع الناس ولينا نستعملوه. عندي هذا تاع اليس 100% naturel، cheveux، corps، visage. انا هذو les produits algériens ما نشريهمش من les cosmétiques، ن commander هم toujours من le site DZ Beau. ماشي partenariat، ماشي publicité، انا هذا le site نشري من عنده بدراهمي. Alors mais يعجبني التعامل تاعهم، يعجبني ال service تاعهم، en plus يجيبوك حتى باب الدار، تخلصي عند باب الدار، c'est bien. هذا زيت للعنايه بالشعر والجسم والوجه، والمكونات تاعو ingrédients huile de coco برك. Alors c'est 100% naturel. Est-ce que نعاود نشريه؟ Bien sûr نعاود نشريه ونعاود نشريه parce que vraiment هايل ونستعملو بزاف انايا الوصفات للشعر للجسم، هايل هايل هايل. D'ailleurs راني جايتكم بزاف وصفات للشعر، لكثافه الشعر، تطويل الشعر، et cetera. نبقاو مع الشعر. كاين هذا l'huile d'amande douce تاع la marque اليس، هذا vraiment هايل وشريتو غير 13,000. En plus عجبتني فيه هادو كي نخلط فيه الزيوتات وندير في شعري هكا، c'est pratique. هذا vraiment هايل. Est-ce que نعاود نشريه؟ شريتو، راه عندي منه جوج واحد اخرين، vraiment هايل. وهذا ثاني شريتو من le site DZ Bon. قلت لكم انا نشري بزاف من هذاك le site parce que هنايا عندنا في الولاية تاعنا، ولاية de شلف، ما عندناش بزاف les cosmétiques. En plus les cosmétiques عندنا يبيعوا cher des produits algériens ويبيعوهم، des produits algériens pardon، ويبيعوهم cher. Je sais pas pourquoi، ما على باليش علاه. ما هذا شريتو 13,000 من le site DZ Baume. Je crois هنا ستو يدير 17,000 ولا 18,000. ونبقاو toujours مع la marque اليس. كاين عندي هادو deux produits. نبداو بهذا. هذا ال gommage كملتو، كليتو كليتو، la preuve كليتو. هذا هايل ويغومي bien، c'est un gommage exfoliant، علاج الوجه à huile d'avocat، ينقي وينعم البشره، vraiment هايل. Même les grains تاعو هذوك ما يجرحوش la peau، هايل. Est-ce que نعاود نشريه؟ Bien sûr نعاود نشريه، وراني راح نعاود نكومونديه من le site. هايل ويعجبني بزاف. نجو لهذا. هذا soin de visage تاع Vague Éclat، من la gamme Vague Éclat تاع اليس، masque purifiant au extrait de concombre، قناع بخلاصة الخيار، ينقي وينعم البشرة. Pardon، هذا ما عرفت le problème فيا، هذا راه جديد mais راني حنرمي parce que عنده بزاف ملي راه مفتوح وما دايرين فيه 24 mois، mais انا عنده قل من 24 mois parce que مانيش نستعملو، على نخليه عندي انا. هذا vraiment كي نديرو في وجهي même pas 15 secondes، 30 secondes، وجهي complet يبدا يحرق فيا. ما عرفتش بلي ما رانيش عارفه est-ce que انا ما نحملش les masques تاع الخيار ولا ما على باليش. اللي شراتو واللي جرباتو تخلي لي الراي تاعها في les commentaires هكا نعرف est-ce que ال problème مني انا، عندي la peau sensible، pourtant دايرين فيه البشرة الجافه والحساسه. ما على باليش est-ce que ال problème فيا ولا ما على باليش. اللي سياتو تقول لي في les commentaires. وكاين هذه تاع Veet Aftercare. هذا c'est un big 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 flop. داير فيها crème anti-poils، soi-disant بحال كريم تحبس la pousse تاع les poils، تحبس نمو الشعر، تنقص ولا تحبس. استعملتها deux trois fois d'ailleurs، مازالت معمرة، وشريتها غالية، شريتها 90,000 ولا 80,000. استعملتها deux trois fois، وين deux trois fois، استعملتها واحد 5 ولا 6 fois، mais ما شفت منها والو، même pas l'hydratation ما فيهاش. Alors نعاود نشريها؟ Jamais لا نعاود نشريها. هذه هي big flop. وال deuxième big flop كاين هذا Jolie Rose dissolvant. هذه la marque Jolie Rose، سيت كامل les dissolvants تاعها zéro، ما ينحو والو. هذا ماذا انا الراي الصريح تاعي هذا. انا رجعت كي نشوفو عند ال cosmétique كملت طريقي directement، jamais لا نشريه ولا نعاود نشريه parce que عطيت له وقته بزاف وما دار والو. نرجعوا لل visage. كاين هذا le sérum تاع Vague Éclat من تاع اليس، sérum revitalisant au extrait de concombre، sérum مجدد بخلاصه الخيار. هذا forme de pipette، هايل. انا après ما نديماكيي ونغسل وجهي bien sûr ندير ma crème hydratante، vraiment صح يجدد البشره، تحسي la peau تاعك بدات تصفى et tout. Est-ce que نعاود نشري؟ Bien sûr نعاود نشري. و d'ailleurs راني باغية نسيي الاخرين، كاين بخلاصه الخيار je crois، كاين ب l'avocat، والاخر ما على باليش بها. كاين زوج واحد اخرين راني باغية نسييهم parce que هذا vraiment هايل. وعندنا هادو deux produits في الميك اب. نبداو بهذا. هذا le fond de teint تاع Lovely Pop. هذا انا شريته من le site فان صدحتكم بهذا le site DZ Baume. نهضر عليه بزاف parce que vraiment يعجبني. قلت لكم vraiment هايل. La preuve هذا ما قدرتش نخرجو، كان نصيب la pompe نحلها ونحيهم، mais لا ما بغاش يخرج. Vraiment هايل. هذا صغير، ايه صغير، mais انا شفت لي واحد 3 و 4 mois ولا كنت نديرو كل يوم كي نخرج، ويشد يقعد في la peau ويغطي bien، ي couvre bien les imperfections. Vraiment هايل، وشريتو غير 55,000. Dommage ما عاود صبتو، حوست عليه فام في ال site ما عاودوش جابوه. Est-ce que نعاود نشريه لو كان نلقاه؟ ايه نعاود نشريه avec plaisir parce que يعجبني بزاف. كاين هذا le mascara تاع Bourjois volume glamour extra curl. هذا انا كي نديرو راسي ضرني، دوك مانيش عارفه est-ce que problème فيا ولا في les produits. اللي سياه يقول لي. هذا d'ailleurs ها مازال فيه. هذا jamais لا نعاود نشري. شريتو 65,000 ولا 50,000 ولا ما على باش. كاين ماخي منه تاع la marque Essence. De préférence نروح نشري Essence Lash Princess ولا extra curl ولا، وما نشريش هذا. هذا ثاني انا pour moi c'est un big flop، راني رايحة نرميه. À la fin كاين هذا le produit، pardon، كاين هذا le produit normalement تاع la marque Oriflame. هذا دايرة كيما la vaseline، pardon، دايرة كيما la vaseline. هذه فتاته دايرينها usage universel، visage، corps، les mains، les lèvres، ترطب très bien. هكا صغيره، انا شدت لي واحد 3 و 4 mois. هذه انا ما صبتهاش تباع عندنا في les cosmétiques، تتباع sauf في هذاك le site DZ Boom. انا شريتها عندهم une fois، كي عاود حوست عليها ما لقيتهاش. Est-ce que نعاود نشريها؟ نعاود نشريها كون نعاود نلقاها، parce que surtout format voyage وتشد. قلت لكم مش une crème، جاية كيما la vaseline. هادو هما les produits. وهكا نكون وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، وان شاء الله نكون فدتكم يا لو كان بحاجة صغيرة هكا. اي وحده تكون ناوية باغية ولا ناوية تشري هذا le produit تعرف est-ce que مليح ولا موش مليح. انا pour moi انا عطيت لكم رايي الصريح فيهم، وكل وحده كما قلت لكم type de peau تاعها، وكل وحده type de cheveux تاعها. انا ما على باليش، كاين des produits انا عجبوني، قادر وقت اخرى تونسياتهم ما عجبوهاش، قادر les produits انا ما عجبونيش وقت اخرى يكونوا عجبوها. انا l'essentiel عطيت لكم رايي الصريح. وما تنساوش تخلوا لي un petit like وديروا اشتراك في القناة وتاكتيفوا la cloche، هذاك الجرس، à chaque fois نحط une nouvelle vidéo تلحقكم notification. وماذا بكم اذا حبيتوا، اذا بغيتوا، بارطاجوا la chaîne تاعي مع vos amis، la famille، ما على باليش انا، هكا باش يكون عندنا اكبر عدد من les abonnés. و ما بقى لي غير نقولكم تهلاو في روحتكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي. Bye bye.